السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض معجنات بالعجوة بعجينة غنية وطرية جدا وناعمة قوي، هتعجبكم جدا. ودلوقتي هنبدأ مع بعض نجهز العجينة بتاعتنا. النهاردة معايا كوباية كبيرة من اللبن الدافي وكوباية من المية الدافية، ودول 3 معالق كبار من السكر ومعلقتين كبار من الخميرة الفورية. هقلب بالمضرب أدوب السكر والخميرة مع المية واللبن بتوعي. وبعد كده معايا كمان بيضتين كاملين، هديهم كده تقليبة اخلطهم مع المكونات اللي نزلت بيها. معايا كمان كوباية من السمنة الدايبة. هخلط كل الحاجات دي مع بعض، هقلبها في البولة بتاعتي، امزجهم ببعض. معايا كمان النهاردة كيلو كامل من الدقيق، دقيق جميع الاستخدامات، هنزل بيه مرة واحدة، وهحط كمان معلقة كبيرة من الملح. هبتدي اقلب المكونات مع بعض كده بالمعلقة او بالسباتيولا، الم العجينة على بعضها شوية، وبعد كده هكمل عجن بايدي. هعجن لغاية لما اوصل بالعجينة انها تبقى عجينة متماسكة وناعمة. عشان العجينة كتيرة فعرفتش اعملها في البولة، فهنزل بيها على السطح بتاعي وابتدي الم فيها لغاية لما تبقى زي ما قلتلكوا عجينة ناعمة ومتماسكة ما فيهاش اي فراغات. هسيبها في المطبخ في مكان دافي، وهغطيها بفوطة نص ساعة عشان تخمر. Later. وده شكل العجينة بتاعتي بعد ما سبتها نص ساعة ترتاح. حجمها تقريبا الضعف كده، هي جاهزة عشان ابتدي اشتغل عليها. زي ما انتم شايفين كده العجينة هشة خمرانة، ارتاحت، خدت كفايتها. العجينة كمان ناعمة وطرية جدا معايا. هبتدي اقسمها لاربع اجزاء عشان اقدر اشتغل عليها. العجينة بتاعتنا النهاردة زي ما قلت لكم عجينة غنية جدا، فيها اللبن، فيها السمنة، فيها البيض، كلها حاجات مغذية، مع كمان العجوة اللي هدخلها في المعجنات بتاعتي النهاردة. يعني وجبة متكاملة، حاجة تنفع اقدمها مع الشاي في الفطار مع اللبن، اقدمها عشاء، اقدمها سناك كده مع الشاي او القهوة. حاجة حلوة جدا وغنية جدا، تبقى حلوة جدا تتقدم للولاد او تتقدم للضيوف زي ما قلت لكم مع الشاي او مع القهوة. هبتدي اول قطعة كده اخدتها هفردها على شكل مستطيل، وبعدين هسوي الاطراف بتاعتها. يعني عجينة مش رفيعة ومش تخينة، تقريبا سمكها نص سنتي. ودي العجوة بتاعتي انا مجهزاها، عجوة مفرومة وعاملاها على شكل رولات كده رفيعة زي صباع البقسماط عشان اشتغل عليها على طول. هبتدي اخد جزء كده منها رول واحطه على طرف العجينة، وهبرم العجينة على رول العجوة بتاعتي، اغلفه بيها كده واقفل عليها كويس. وهقسم المستطيل بتاعي كده لنصين، وهاخد زي ما قلت لكم نص الاولاني اللي حطيت فيه رول العجوة وابرمه. اهم حاجة اقفل على العجوة بتاعتي كويس في العجينة عشان ما تتحركش لما ابرم العجينة بتاعتي. وبقفل الاطراف بتاعت العجينة كمان. وبعد كده بالشوكة همشي على العجينة بتاعي عشان ادي فيها شكل الخطوط الرفيعة دي. وبعد كده هقسمها لاجزاء صغيرة جدا، وحدات منين صغيرة. زي ما قلت لكم العجينة بتاعتي النهاردة غنية جدا وناعمة، عجينة مغذية، حاجة حلوة ونظيفة.
هقدمها كده حاجة تشرف قدام الضيوف بتوعي. الجزء التاني بتاعي هبتدي اعمل فيه زي ما عملت في الجزء الاولاني، بس هعمله بشكل تاني. هبتدي احط رول من العجوة واقفل عليه العجينة بتاعتي من الطرف كويس قوي. احاول ما اسيبش فراغات بين العجينة وبين العجوة، اقفل عليها كويس. وبعد كده ببتدي اقطع طرف العجينة التانية بتاعتي بشكل طولي كده، تقريبا بين كل قطعة والتانية سنتي. وبعد كده ببرم الرول كله على بعضه زي ما احنا شايفين كده، واقطع بعد كده بالسكينة تقريبا كل 3 وحدات كده، يعني كل 3 تقطيعات واحدة بنفس الحجم كده، وبعملها رولات صغيرة كده زي ما احنا شايفين كده. الشكل بتاعي ده بقى جاهز خلاص. هبتدي ارصه في الصينية. طبعا بسيب مسافة بين كل قطعة والتانية، لان الوحدات دي لما بتدخل الفرن حجمها بيزيد. ده شكل تاني. هبتدي اخد كرة صغيرة من العجين وادخل فيها قطعة من العجوة انا عاملاها اهي على شكل دايرة صغيرة، كرة صغيرة، وافردها بنشابة. وبعد كده بعمل فيها 3 فتحات كده صغيرة بالموس. الموس اسهل على فكرة في استخدام كتير من السكينة. وده شكل تاني من المعجنات بتاعت النهاردة. هفرد قطعة عجينة على شكل مستطيل وبسوي اطرافه، بحط فيه بفرد جزء من العجوة وابتدي ألمه على بعضه كده زي المنديل، واقفل العجينة عليه كويس. بفرده شوية بالنشابة عشان ما يبقاش عالي، واسويه كده يبقى شكله مستطيل متساوي تقريبا. وبعد كده ببتدي اقطعه لأجزاء طولية متساوية. وبعد ما اقطعها ابتدي اخد كل واحدة وابرمها كده زي ما احنا شايفين. طبعا العجينة معايا لينة وسهلة جدا في التشكيل زي ما احنا شايفين، لانها خمرانة كويس ومرتاحة كفاية. خلاص كده الشكل ده خلصته، وابتدي ارصه معايا في الصينية. ده شكل كمان من معجنات بتاعتنا النهاردة. الحقيقة المعجنات بتاعت النهاردة انا عملتها كلها بالعجوة، محشية عجوة، عشان تبقى حاجة حلوة. زي ما قلت لكم نقدر نقدمها مع الشاي او مع القهوة. كده انا خلصت اشكال بتاعتي وخلصت كمية العجين كلها زي ما قلت لكم، ورصيتها في الصواني بتاعتي. بسيبها ترتاح نص ساعة، وبعد كده هبتدي ادخلها الفرن على درجة حرارة 200. وده شكل المعجنات بتاعتي بعد ما استوت. لونها ذهبي وحلو جدا، مستوية، حجمها زايد زي ما شوفنا كده، حجمها بيزيد العجينة فعلا. عجينة ناجحة طرية وغنية جدا، وكمية حلوة كبيرة. يعني لو عملتها للفطار او عشاء ممكن تكفيني كام يوم. والف هنا وشفا ليكم ولحبايبكم.